تعز رجلك على الارض بالظبط تحت نيه رجع بقى عليك رجع كده راح فين رجع على نفس نفس رجع بظهرك افرد رجلك كده بس قربي بقى تيجي مره كده عادي تعالي بس بس اقعدي بقى عادي اجمع على كده او اقعدي بقى على رجلك لا لا مش عارف صدقني انا متحزمه اقول على الهوا على الهوا على الهوا حسين يلا بس يلا بس ناخد الصوره دي والله هتبقى حلوه انا لما لما يلا انت تعالى كده شويه مصطفى اهو خلاص يلا عادي بقى امسك ايديها بقى يا نيس شعرايش شعرك ابوك لاكس لاكس واحده كمان سيعات الراجل ده يا محترم والله بترجاك يا اخي على الصوره بص اقف في وش بعض